الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله ربه رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة الكرام، ما زلنا في رحاب حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم التي ترسم لنا منهج الإسلام في الدين والحياة، نتعلم منها ونقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم فيها. وهذا الحديث وقفنا معه وقفة قبل ذلك، وهي كانت هذه الوقفة في كيفية التعامل مع غير المسلمين، وشرحنا أن هذا التعامل كان يقوم على مبادئ. أول هذه المبادئ هي احترام النفس الإنسانية، وثانيها المعاملة الحسنة، وثالثها البر والصلة، ورابعها الإنصاف. واليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى لنا وقفة أخرى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف الذي أخرجه البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من يهودي إلى أجل ورهنه درعا من حديد. ووقفتنا اليوم لكي نستبين بها فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونأخذ من ذلك العبر والعظات، وتتجلى فيها رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقفتنا اليوم نتعلم فيها هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيرا حتى يستدين؟ ولماذا استدان؟ نحن في الحلقة السابقة ذكرنا لماذا استدان من اليهودي، واليوم نقول لماذا استدان، فهل كان فقيرا أم كان غنيا؟ نحن نعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن فقيرا، وإنما كان من أغنى الناس. لقد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم خمس الغنائم وأموال الفيء تحت يده صلى الله عليه وسلم، وأيضا ما وهبته السيدة خديجة، وكانت أسرى الناس من مال. وكل هذه الأموال ماذا تجدي إلى جانب عطاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وكرمه وجوده وسخاؤه؟ لقد كان يعطي عطاء من لا يخشى الفاقة ولا يخشى الفقر. لقد جاءه رجل يسأله فأعطاه غنما بين جبلين، فذهب إلى قومه وقال لهم: يا قوم أسلموا، فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفاقة. حتى من كان يسأله تكثرا ويسأله بالفحش، فقد جاءه ناس من الأنصار يسألون النبي صلى الله عليه وسلم مالا فأعطاهم، ثم سألوه مرة أخرى فأعطاهم، فقال له عمر بن الخطاب: يا رسول الله، لقد كان غير هؤلاء أحق بذلك منهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنهم خيروني بين الفحش وبين أن يبخلوني، ولست بباخل، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لقد كان عطاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يذهب بكل المال الذي كان لديه. فقد روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو أن عندي مثل أحد ذهبا ما أحب أن يمر علي 3 أيام وعندي منه دينار إلا دينار أرصده لدين، إلا أن أقول فيه هكذا وهكذا وهكذا وهكذا، عن يمينه وعن شماله ومن أمامه ومن خلفه. انظر كيف عم عطاء رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهات ال4. انظر كيف كان عطاء رسول الله صلى الله عليه وسلم واسعا، وكان أجود الناس وكان أكرم الناس. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد خيره ربه فاختار، خيره ربه بين الدنيا وزينتها وبين ما عند الله. قال صلى الله عليه وسلم: إن عبدا خيره الله بين ما عنده وبين الدنيا فاختار ما عند الله، فكان العبد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأيضا قد أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يعيش معه أهله على هذه الحال. فحينما سألنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم سألنه النفقة
والزيادة فيها أنزل الله سبحانه وتعالى آية التخيير التي هي في سورة الأحزاب. فجمعهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم، وبدأ بالسيدة عائشة رضي الله عنها وقال لها: إني أعرض عليك أمرا فلا عليك أن تعجلي حتى تستأمري أبويك. فقالت: وما هو يا رسول الله؟ قال: إن الله أنزل علي هذه الآية: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. فقالت: بل أختار الله ورسوله والدار الآخرة. وهكذا اختار زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهن مثل ما اختارت عائشة. إذن هذا أمر اختاره النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي دعا الله سبحانه وتعالى وقال: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا. إذن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن فقيرا، وإنما كان أغنى الناس، لكنه في نفس الوقت كان أكرم الناس وأوسع الناس عطاء. لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مفزع كل سائل ومقصد كل فقير، فلم يكن يبخل على أحد بشيء من المال، حتى وإن كان هو الشيء الوحيد أو هو الدرهم الوحيد الذي عنده، كان صلى الله عليه وسلم يتصدق به. فلذلك حتى إنه صلى الله عليه وسلم استدان من أجل أن ينفق، واستدان صلى الله عليه وسلم من أجل أن يكون رحمة للعالمين، رحمة لغير المسلم حينما أبدى لنا كيفية التعامل مع غير المسلم، ورحمة أيضا للفقير والمحتاج حتى لا يجد حرجا في الدين. وطبق النبي صلى الله عليه وسلم آية الدين تطبيقا عمليا. هكذا وقفنا هذه الوقفة مع هذا الحديث، فتتجلى في هذا الحديث عظمة الإسلام ورحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ونسأل المستمع الكريم: هل تعلمت من هذا الحديث شيئا؟ وهل وقفت معه هذه الوقفة وأحدث تغيرا عندك؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لطاعته، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.